السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نقدر نقول لكم صباح الخير لحقاش غادي نبدا النهار من الاول معاكم. كما كتشوفوا اليوم معنا ضيف جديد في القناة، نقول لهم مرحبا. اليوم غادي نبدا نصاوب الفطور ال bébé قصي. كما كتشوفوا درت واحد شوية زيت البلدية غساعينها من عند الناس الله يرحم لهم الوالدين، ما بقيتش عاقلة شكون. ودرت له واحد الطوست حمرته مع واحد دانينو واحد شوية ديال البسكوي كيف ما كان، وبعض المرات ما كنعطيهلوش، ولكن هادو اساسيين دانينو ضروري نعطيهلو في الصباح. والماء، هادو افكار سهلة ومفيدة للفطور ديال الدراري الصغار في الصباح. والفطور ديالي انايا كما كتشوفوا سهل وبسيط جدا. انا من النوع اللي ما كنبغيش الكاشر مقطع بزاف طراف، كنحكو والبيض مقلي وشوية ديال الجبن من موراها وقهوة وحليب. من موراها من فطرت عجنت الخبز. صافي تشوفوا الفيديو كيدوز بالزربه، ماشي مشكل لحقاش يمكن الفيديو طويل بزاف، حاولت نقصرو. درت العجينة تعجن هي اول حاجة. نتوما للخير. ايوا مور ما عجنا الخبزة وخليناها تعجن وخليناها تخمر زعما، غادي نصاوب الغدا لحقاش بغيت ندير شي غدا اللي نخليه في الدار ونخرج، نخليه زعما كيطيب ونخرج. كما كتشوفوا هنايا عندي طريفات ديال الدجاج بلا الجلدة ديالهم، شوية ديال الملحة، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الابزار. انا غادي نقول لكم زعما العطريه اللي درت ومن بعد غادي تشوفوها كدوز. شوية ديال الكركم او الخرقوم، درت شوية ديال الموطارد حتى هي واقيلا او ما درتهاش، ما بقيتش عاقلة. شتي خصني نبقى نشوف الفيديو عاد نقول، ماشي نبقى كنعرض عليكم الزابور. ما علينا. كما كتشوفوا راني درت الابزار اكيد، سكينجبير اكيد، الزعفران او الخرقوم اكيد، وشوية ديال التحميره، وندير شوية ديال الزيت كما كتشوفوا هنايا. من بعد يمكن لكم تزيدوا الزيت حتى ميت ديروها في اللاطه، يمكن لكم تزيدوا الزيت. هنا عندي الثومه غادي نحكها والبصله، هذيك اللاطه اللي حدايا فيها البصله. صافي من بعد غادي نشرمهم هكايا شويش، غنزيد معاهم شويش ديال الماء وغادي نخليهم غير شوية يترقدوا. وهنايا غادي نشلط داك البصله ونزيد عليها الشامبينيون او الخضر اللي بغيتو، بطاطا ولا خيزو، اللي بغى يزيد شي خضرة يزيدها. انا كنكتفي غير بالشامبينيون، كيعطيها صراحة الله واحد البنه زوينة بزاف، جربوها. وكنحط فوق منهم الدجاج، وكندير فوق منهم داك الورق ديال المطبخ ولا papier aluminium، وكندخلهم للفران. اللي بغى فوق ما يديرهم هكايا، يديرهم في داك الكيس الحراري ديال الفرن، حتى هو كيعطي نفس النتيجة. صافي من بعد قلت انا نمسح شوية الغبرة ونجمع شوية الدار، واحد التجميعه خفيفة بالزربه بالزربه بالزربه. صافي كنجمع شوية ديال اللعاب هكا، نحاول نقادهم، واخا ما تيتقادو ما تيتجمعوا، ولكن تندير اللي عليا والكمال على الله. ودابا غادي ندوز l'aspirateur هكايا بالزربه. صراحة l'aspirateur واخا عجيبة غريبة كبيرة في شكلها، ولكن زوينة، كتجمع مزيان بحال اللي كتمسح الارض. ولاوها المصريين بغيتي تمسحي الارض. واخيرا خرجنا، واخيرا جاء الفرج، خرجنا شوية، خرجت الشمس. واخا هذا الفيديو قديم الصراحة الله، انا كنمونطيه عاد، ولكن ماشي بزاف، ماشي داك العام، في هذا العام الجديد. مشينا لواحد ال parc هكايا بحال داك القهاوي اللي كيكونوا في الطريق، ولكن هو كبير. صافي مشينا فيه الالعاب هكا ديال الدراري الصغار شويش، والطبيعة بحال هكايا الشجر والطيور. غنخليكم مع دويره فيه صغيرة، ونرجعوا للدار ان شاء الله نكملوا غداتنا ونهارنا وروتيننا. ورجعنا للدار. طبعا لقيتها وجدات، لحقاش انا عارفه لها déjà مصوبه ومعاوده، عارفه شحال الوقت كتشد في الفران. صافي هكا كتجي البصله معسله، واخا ماشي كيما خصها تجي، ولكن quand même يعني كتجي اكثر من هكايا، ما معسله بزاف، ولكن حتى هكا مزيانه. وهذه هي الغديوه ديالنا. من بعد الحدقات صاوبت هاد الحريره هادي، هاد الشهور المباركة خصنا نصومو فيهم، والنهار باقي شوية قصير، هو بدا كيطوال ولكن ماشي بحال اللي غادي يجي رمضان. واش مبروكه مقدما. واخر فقره في اليوم هي هذه، ملي كنوصل لهاد اللحظة هذه لقد هرمنا. صافي دابا جمعت كلشي، غسلت البوطه، مسحت ال potager وداكشي، باش نشرب واحد الكاس ديال manzanilla نهدر به الاعصاب ديالي. وصافي كما قلت لكم غادي نصاوب كاس ديال ال manzanilla، داك الاتاي ديال ال manzanilla و anis فيه، ونحط شوية الكاطو، وغادي داك ال me time، عرفت داك اللقطة ديال ال me time هذه هي. وغادي نسالي معكم الفيديو هنايا، ونقول لكم ان شاء الله شجعوني باش نبقى نحط عاوتاني ان شاء الله باذن الله، غير نتوانسوا بعضياتنا. وصافي الى اللقاء الفيديو القادم ان شاء الله، الله اعلم فوقاش.